السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بعيد الأم، بعيد الأم الحبيبة، كل عام وهي بألف خير جميع الأمهات إن شاء الله، صحة وسلامة وعافية للجميع أمهات إن شاء الله، وإن شاء الله سنة خير وبركة على الجميع إن شاء الله. واليوم قرروا الأطفال يسوون كيكة بعيد ميلاد الأم. هاي الكيكة من صنعهم متواضعة، ما ضفت من يما، مالي شغل، بس يوجهون انهم خلى هاي وخلى هاي وسووا كيكة تبين كاكاو. هي الكيكه بيضة من جوا، كلش جميلة وطيبه، ان شاء الله تنقص ويشوفونها. وهاي بعيد الام سووها الجهال. ويلا شو، يلا شو اسمه؟ Happy birthday to الجميع الامهات ان شاء الله. يلا زنوبه، يلا يا مهدي. Happy birthday to you، cha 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 cha، لو يا happy birthday. بس عيد الاب ماكو. يلا يلا مهدي، ها يلا زنوبه. Happy birthday to you، يا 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 نا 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 cha cha cha. يلا يلا، اي عافية زنوبه، اي عافيه. يلا مهدي، يلا مهودي، ريانه ريانه، ريرو. هريرو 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 ريرو. هاي القسمة مالتنا، هاي القسمة مالتنا، هاي القسمة. شوفوا ايش القسمة. شنو هاي القسمة؟ انتم صيح ابويا، ما لي شغل بيكم. يلا حتى ترقص ويا صح. هاي القزمة قزومة، هاي قزومة حبيبة بقرة. وين هيك؟ يلا يلا حبيبة جعفوري، حبيبة زيتوتو. عافية كاظم، عافية كاظم. يلا يلا حبيبة زيتون وتوتو. هو هسه وينها ريان؟ ريان، ريرو ريرو، ذول اولاد اخي. طبعا دائما يقولوا لي كاظم خطار، كاظم مو خطار، هذا بيته، هذا يوميا يمه هو. هي شوفه مو وكح، هو متعود عليه شلون يلعب يم اهله يم ابوه. وهسه نقص الكيكه ونرجع لكم. لازم القصة، مو هم يقصونها. العيد ميلاد نقص الكيكه ونرجع لكم، ظلوا ويانا. ريرو اخر شيء، ريان ريان، ايه ايه هنا واقفة هنا. اهم شيء ريرو اريد اباوع عليه، دا يوميا اباوع عليه. ريان ريان، هاي ريرو ريرو، هذا مهدي، هاي زنوبه. زنوبه اليوم كسرتيتها، شوف هاي ايدها، انا كسرتها، شلتها منيتها وطقتيتها، خطيه بشت العالم كلها. هاي زنوب. وظلوا ويانا. عافية كاظم، حجاي مهدي، مهدي خطيه يريد بس ياكل. يلا مهدي كل. خطيه قلت له مو هسه تصوير خطيه. هلا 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 ريان ريان. وهسه صبينا لهم الكيكه مثل ما تشوفون. شوف هاي الكيكه شلون صارت، هاي الكيكه مالتهم وعاشت بيهم، يعني شوف شلون صارت، شوفوها شلون صارت من فوق كأنما هي الكيكه كاكاو كلها. شوف بيضة والكاكاو، طلع اختيارهم كلش حلو وطيبة، طبعا كلش طيبة وطيبة مثل ما اختيارهم كلش حلو اختيارهم. ولا الى هنا ينتهي المقطع، وان شاء الله كل الامهات بخير وصحة وسلامة وعافية ان شاء الله. حتى ياكلون بعد ويكملون الحفلة مالتهم، ونقول في امان الله وحفظه. يلا bye bye مهدي، يلا يلا مهدي، مهدي bye bye، bye bye، يلا bye bye، يلا bye bye، bye bye. يريد ياكل مهدي. يلا في امان الله وحفظه.